مرحبا حوات كمي كان يوم كمي حاليكم لو ما عندي بزعبة براند نيم ما بزعبة شم كنقولكم ايه شم نايك لزق سبات تلاقي حكات وسط من هذيك سبات تنبر اوكي شم زنتاي بحال مسلكم براند نيم intellectual property نايك على سب اوكي سدرخاز هابوخا صبو شم بك تمني مزهبوخا لك هجي أبزناتنا ناي بوليتيكا محدرة بفلاي كوميزة زناي انترناشونال براند ديك عم بيزنس شغط بناي كالسة فرانشايزي لو كنت مال فرانشايزي هجي ماكدونالدز بحال ليك كم دناتهم شطوا عينت نقبتات كل ولا تقحوت نداشتكو معنات شو مالهم زلنا لهم كومون كود سيابير فرانت رايلكا تجوزو مالت نتشم تجوزو كاريو very expensive ميلينات اوكي كوماليتي ناي بيزنس حسبي شعبي مالت نقاريو بك نقارو دلالة ميدل مان لا مش بربري لاجنا كوميوم كلهم زناي تروح جوهم يتغيروا كل مدة نقاري example كوكم زي إزي تصفات سين برهز بحال أجازيا تصفات سين إيوبي بحال نيرو ناتشيم تلقيه بك أمو قالوا شو مو أنت تشعت 10 عامات تتكلموا ناتو لاجنا كتكمل لبا إيوب وازرا إيوب تباهيرو بك شن كان لا تتكمل بكله يبلعك نقول سبب العوحجي نابشو مو تغيروا تصفات سين برهيش منو يعني يواكم تصفات سين برهي جانا يكالا تكمل زنتاي بحال مزيلكم نقدي نايكا ديك سوات نايكا لو تشم كم زفت هوي ومسيلكا بقى كله تبلعم مسودو بقى شعو انا كسيله ينبر شمينا بحق تصفات سين يبي تصفات سين برهي بحال لكم اوكي زنتاي بحال مزيلكم شم نايكا لسه تلقى حكا سريقا وسيلكا تقوموا له بيزنس شغط أمنا يدك سبات لبي وسيلكا قرارات صوب زغولنا أنا سبات بك أنا أجازيانينا يلو نقول بك فاناتي كوينز نبرة كم زي بعنا نبصم كتلة زغور كم زي كاميكازي كم زي ناي أساسين زي بعنا إيران زي ناي مسلم قوي مسيتي نفس أطلع زي ناي جابان كاميكازي بحاله أوكي إذا تاي بحال مزيلكم نايسد شم تلك حكاية وسط أوكي فرانشايز بحال كلهم إكزامبل كنوع سبحات إفريم نبعلو شم نايكا لسه تلك حزب نبر كمل مسيلكم كاب بروفيسور إفريم أيزاك أزبالو تيبياوي يوداي كابلو ناي يمن يودا سفلا اللي شمالو قليم أشكولاي تبالو كاب على يمن دي قليم زخول مثلا قليم كأشفار ريس كاب سبين زخلو بالزنا بعل البوليش إوروبيا زمن نور ناخم شمالو أوكي هذي زي بروفيسور إفريم يسا يهوداي كابزو من يمن زموت يهودا إثيوبيا مولو أيضا كابول لك ولا أبي أوي أوكي هدي سدرو ناي كله كاب ناي يمن زموت تسلم سباي كل زي هم زي قبع ناي زم ناي كلام كوبتيك ناي جبسي كومي زي قبل بقى أنا سبهرها وكونه أي دلني زبل عينة تاشم لوا بقى أنا باسبورت ناي أمريكا لأني أنا بقى إثيوبيا بتعمل سباي فاناتيكي هدي تناتو منت يهوداي بزم أسلام بعد مروكو زون كله أبي من يرو ناتهم ولدنا سلازي تقبلنا تلو أبا مسلم أبي يهوداويا حجي سواي ولا تزرعوا كمان كنت تصير كورف طرف بروفيسوري أب يلي ولا أب هارفارد أعطي بكم مرقين كم ريسيرشر صراحة نزب على بروفيسور دكتور برخت حافظ اللاسي ما معرض ولا عارف زي دباس من ودي سرعة ودي كباب سجنيتي هذا ليفر ناي تاشميرو سرجة أباني كانوا دباس من هاي دباس ناتهم مهارتهم هجي تاشم سبحات إفريم تبعت ناتوشم تخارج نمبر فرانشايز اللي كانوا زمان كونان ولا ستاربكس قال ناتهم بيزنس ناتكا بيزنس أو تيجي حاجة تخفل بقى سبحات إفريم كان ناتوشم تكلموا ناتو زنا بقى ناتو نمبر أوكي تحسون دلهم كل ترى لكم بيزنس شغط they are very clever بقى بالحناية بيزنس كده تيجي هذا المعراب intellectual property business brand بقى نايك على صوت كابليكا جذب طفل بقى تزنس بقى لاجنا وكمان كانت يشين تبلن انت رأيو بروفيسور إسحاق بروفيسور إفريم إسحاق سبحة إفريم بقى سبحة كده ولا سبعة زي ما ناي إيرتران ديفرنس نبرة سبحة إفريم وهم ولا قال لك ولا حد كبي كمصدي ولا حنقول أوكي هجينا نقرأكم إفريم سبحة إفريم
زون كلهم نعيكا إفريم تولد يعني بقى غني جدا بقى وأنا تيجي مالك ولا إفرا نايم كل خليني يسرشم مالك زنا كباحل كبروفيسور إيسا إفريم مالك اليهودا أبي تبقى فلوت تزارواي كصحافة مداري مناتو مالك كبيجا كم مش تو هذا لك أوكي نايدك سواتهم نايدك سوات فرانشايز هيك بنايك سوات زنا نمبر وهذا أحد شيء من يمجلو وكلا خلو ليو بروفيسور إفريم إيسا كلا خلو ليو تبعي لك كلا خلو معناته شمو من تخبى كبل زنو بزي كاي إفريم تبعي اللي زعق كل أطفال لو يكانوا ولا متقو هي كاسو مش بيزنس أوكي زخول السياسة نقول لهم السياسة زخون شمو كلهم زخطلهم كو مالتي بيزنس شم زنا من تخي كاسو أنا ولا بيننا تزخون يبتخون شمو كيف ما هبلت بيونا سلاجة إذا بقى شغط أوكي سلازي صباحات إفريم تسفات سين برا أجازية كل تنيجركم أوكي كله فيليبوس ولا ماني ولا هارات السخاء ناي نقص ناي جريخ كاب كلام نقص فيلز بارك أو سيلو كورفو زي ناي عند إنجليز مرحلة نقص أبو تشارلز أبو نقص فيليب بحال كينغ فيليب أوكي كلته سالسة كأفولوت كان نايس بانيا نقص فيليب بحال أوكي إنسيس بحاله إنسيس مالسي نحفتها نقول حتى نخا نقول أمها تمرعها بقى شروح ما محمد تخون كم زي جبرت تجورو مالتي أبس لا ما يفكرني I don't know نمتى أب جبرت يقول زي I don't know بقى إتنا توم هافتي ولا نقدي أتنا كاب حد في الزي اللي هو ولا حتى نوم ولا قوم ولا مو مرعو شو من شغل شكله كل حمام بحمام أوكي إذا أنت يبغى نسوي كمية إنسيس أوكي هالجزء نقص نايس أنا كومي بقى مانجوكو مانديبل كنديله يزخون قصون قالين تحاول سقيت كان he's really ugly man اوكي عشان 400 دي شاف مش نبر نقص فلوت نايس اسبانيا اوكي كينغ فيليب مالت حزوا سعون لهم كينغ فيليب مالت نقص تشارلز نعاد انجليز ابو كينغ فيليب اوف ماونت باتل كاب كورفو كاب جريكي اوكي قدم الكسندر ذا جريت ابوها كينغ فيليب بال نكر نجريخ كاوز متسي اوكي كل زي تشم يكوي برانس هنا اوكي ስለዚህ ናይዝ ስፓኛ ንጉስ ፊሊፕ ዝበሃል በቃ ሽም ተጠቂሙ ለኩም እዚ በነሽሙ ፊሊጶስ ወልደ ዮሐንስ በቃ ዋከማይ የለ ለካ አቶ ሽም ተኻሪቆም ናይ ካሎስ ሰባት ብናይ ካለ ናይ አውሮፓ ሽም በቃ ባያ ዘለታ ስልጣን ትምርቲ ሁሉ ገሌብ ሲሉ ዋናና ወደ ቦታትና ተሃንጊርና ኢና ንኸይድ ለካ አንተ አስኻኸ ዘይትማሃር አብ የለካ ናይ ኤርትራስ ናይ ዲፈረንስ ሚኒስተር ናይ ምክልኻል እኮ ይኻታ عباد تقولون لاقيهم إذا أنت بعد ما تكون براي الرسول أوكي شو نايكالو الصوت تخاريم زنبرو بكا كراين نخافور نايكالو سلزم بخلا أزار رواسي بكا إيرتراسي نتا زخون ديفنسي ولا نراح يا بكا بناي عاد إنجليزي بناي إسبانيان كالو تاب كلا عاد برتغال كا فيليبس بحال تلي بكا سوم حضر أوكي سلزم هنا ديفنس ميستر باري بنا أوكي هو لايك بتاع شرات زفرو أوكي كوم مالتي أوكي سلزم نايكالو سر تخاريم نبرو نايكال سب الشم زنا اوكي نيجركم دو قال يمانه جبر مسقط تشارلي زي اسمولا معناته بالحناي بيزنس بتاعي زلو زي ما شعبيه يدفع يمانه مالت يمن كان يمجد يمن مخرمت بزمي يمن وين عرب اوكي اقول يا تاتو تاشي تاسواي اكشي حما اوكي يمانه جبر مسقل مالت كا نغوس لاሊበላ ናይ ኢትዮጵያ በቃ ናይ ምድረ ሐበሻ ንጉስ ማለት ነው ኦኬ ተዛው ኃይል በኃይል በዚህ بعرب የመን በዚህ በኢትዮጵያ ናይ ላሊበላ ኦኬ የማነ ገብረ መስቀል ቻሊ ለሃርጋ በናንቺ ቻሊ ንጉስ ቻርለስ ናይ ሓደ እንግሊዝ ኣብዚ ኢምፔሪያል ኮሌጅ ዝበሃል ዩኒቨርሲቲ ኣብ ሆስፒታል ሰሪሐ ሴንቲሜትር ዝበሃል እዚ ንጉስ እዚ ፕሪንስ ሉል ويليامز هارن أو من تولده كله تفوتات أو يدور تنايز عادي من بدك نجاوز أو صحيح نحن عمت إمبيريال هوسبيتال زبال هجي تيجي هوسبيتال ماسي بيت مرتين بس لو بزخاء نطوم هوسبيتال لو بكتم تمهارون يعني ميديكال سيرجنز حكاية أو يوم تمهارون كابتن يونيفرسيتي سيرة ما هوسبيتال كاسر هجي زي ما نيجي قبل مسكال أوي
قطري ما تستقبل لكن تخمن كده يقول لكن أجيكنا شيء تلقي حنا برنا كلو السوات بجاهم شو ممكن معاوني شالي لهم لكن شالس مالتي أوكي حضور لهم سلازي بزي بمعرض يزو بعد إنجليز أوكي نيجر زخون حي بزي بيمن يزو أنا سيبك أصنع ودي صنع فسر زخون كوا نحن يمنينا يمن خاشمة يمن أنا في اليمن يا حبيبي حي بحي بس بعرف تقبل مثل وش موقع جزي وهاو بزي بلالي بلا هيك أنا بوندر نبلاس تخابك أنا هاي نقص شو ما يكون هاي نقص قبل مسكال ناي لالي بلا مسرته ومخامس إسرائيل كاتب كذلو زلالي بلا ده كله أب بوندر زخول بعقول ذلو أسماء زخول بعلاستا كله كاب إسرائيل شو يكون كيرو بكا زي أبو تايسي بكا إسرائيل بكا نيشتو إسرائيل يلو بكا نقول شو أوكي مكلا بدو كله أتا أسماء بكا ناي إسرائيل تلك بكا بناي إسرائيل نقول أوكي واحد جدا بلوك ما أنا بقول مسكال شالي وأنا سي أنا لا بلان ديشنا هيك أنا مسكال حي بيزنس دي باين يقصلوا ناي كلا سب زناجر منور يماني بقول مسكال سجوا بطري أوكي قل من ناي كلا سب زنب ناي كلا سب فرانشايز بيزنس خاري نبر لك أحد جزء حتى كايو شن كان خان شن كها نخلط الكايو accounting مالك أوكي this is business principle ترى رأينا نبعلو إيساياس كا إيسايا ده بحر كان زنا يودا بقى لكنه نبي إيسايا سبايلو أب سويدن بقى زي من يزبال زي ناي سويدن هذا صدق زي أوسكار زبالو ناي بعل أبسال دول كلهم بقى أبتناتهم من ما أبش كلام ده بارباريا نيرهم كل جزء تهم حزبي ناي بعل سويدن بقى أصلهم ناي باريا من نجدي زوم كسرنا ولا كومي بكان ناي بحورات ناي متشاشة شكان كومي ميرو بكان شو زي هاي مالت نسيهم كريستنا شو بكان ناي نبوس إيساياس بقى سوري تلبيد إيساياس كلام زي أنت باهيلو بكان بروتستانتي في المسيح بكان شو إيساياس بكان عشان تكمل له جزيوات بكان زخول جزء خليشة بس مرة السويدن وين كم ناتهم باراوية ناي سويدن باراوية بكان هيليتا أوكي بكان دلهم جو لكن بكا كل تحايلنا هيك دفع بيزو لهجة مسيركم أفسود أباب صلى نحن ناسي نورديك ما سريز نبهال زبلون شغلنا استقاد سلازم مسير عينها سمايا وبكا كل زرقهم هنا لو يوم 3 شهور حتى المين الراشدة